سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شعثي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتعصمني بها من كل سوء. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي وأسألك يقينا صادقا ليس بعده كفر ولا شرك ولا شك. وأسألك رحمة أنال بها شرف الكرامة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك الفوز عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء. اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر عنه رأيي وزوف عنه عملي وافتقرت إلى رحمتك وأسألك يا قاضي الأمور يا شافي الصدور كما تجير لي من البحور أن تجيرني من عذاب السعير ومن دعوة الثبور
وأته أحدا من عبادك أو خير أنت معطيه أحدا من خلقك فإني أرغب إليك به وأسألك يا رب العالمين يا الله اللهم اجعلنا هادين ومهديين غير الضالين ولا مضلين حربا لأعدائك وسلما لأوليائك نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقي يا الله اللهم هذا الدعاء مني ومنك الإجابة وهذا الجهد وعليك التقلان لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد وأسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود وركع السجود والموفين بالعهود إنك رحيم ودود وإنك تفعل ما تريد سبحان من تعتف بالعز وقال به سبحان من لبس المجد وتقوم به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي الجود والكرم سبحان ذي الهيبة والبهاء سبحان ذي العظمة والكبرياء سبحان الذي أحصى كل شيء بعلمه بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في لحمي ونورا في دمي ونورا في مخي ونورا في عظامي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونور اليمين ونور الشمال ونور من فوقي
من تحتي. يا مقدر الأوام والشهور صل على النبي محمد اللهم إنا نسألك تعجيل عافيتك والصبر على بليتك وخروج عن الدنيا إلى رحمتك. اللهم اجعل خواتم أعمالنا رضوانك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. في الدنيا والدنيا والآخرة. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض ويا غياث المستغيثين نسألك بنور وجهك الكريم أن تحيي قلوبنا وأجسامنا بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين برسرور کائنات صلوات